حاجه غريبه بتبقى ادب. لطيفه لطيفه لطيفه. ايوه. اعدلي رقبتك وبلاش الاصوات المرعبه بتاعتك دي. دي حاجه زبده لحدها قوي. ايه زي ناسور بيصرخ خرتيت. لطيفة! ايه في ايه؟ ايه اللي جاب الحيوانات دي هنا؟ دي مش حيوانات، دي اسم الله على مقامك طيور. سيبك من مقامي دلوقتي وفهميني، ايه اللي جاب الطيور دي هنا؟ حد يحط طيور في اوضه النوم؟ ما انا ما لقيتش مكان على السطوح وخفت اسيبهم في الحمام او البدرون يفطسوا. يعني خايفة على الطيور يفطسوا ومش خايفة علينا احنا نفطس من انفلونزا الطيور؟ يا رب انا عملت ايه بس عشان تعاقبني بالست الغبية دي؟ امال لو ما كنتيش متعلمة، لو ما كنتيش مدرسة تدبير منزلي كنت عملت ايه؟ معلش يا اخويا، كلها سواد الليل وهخلص منهم. تخلص منهم ازاي؟ ما انا اصلا جايباهم عشان اشرح عليهم للبنات في المدرسه عشان يخلوا بالهم من حكايه انفلونزا الطيور دي. كنت انت خليتي بالك يا فلحة، ولا انت كنت ناوية تعلميهم ازاي يحطوا طيور تحت السرير عشان يخلصوا من اهلهم؟ لطيفة لطيفة، اقسم برب العزة لو ما خدت الطيور دي رميتيها في اي داهية لحد الصبح لكن رايح القسم عامل لك محضر بتهمك فيه بمحاولة قتلي عمدا عن طريق انفلونزا الطيور، ودي هتبقى اول قضية من نوعها في محاكم مصر. صحة وهنا إن شاء الله، ربنا يعافيك. أعمل لك حاجة تشربها يا أستاذ علي؟ كويس إنك فكرتيني. اعملي لي بقى كوباية الشاي بتاعت الصبح. حاضر، عن إذنك. شاي تاني يعني؟ أنا ملاحظ إنك أنت بتشرب شاي كتير، ده مش كويس عشان صحتك. بس عامل حسابي ودايما معايا باكيتات الشاي بتاعتي. يعني الشاي ده باكيتات وبس؟ مش فيه مية، مش فيه سكر؟ الحمد لله إني بشرب الشاي معلقة سكر واحدة. ويعني هو الشاي ده بيتعمل على الهواء والريح؟ مش بيتعمل بالبوتاجاز؟ يعني أضرار الشاي دي أضرار مزدوجة، أضرار صحية وأضرار مادية، وأنت لسه شاب صغير، لازم تخلي بالك على صحتك وعلى قرشك. فعلا يا باشا معاك حق والله. ثانية واحدة. أيوة نديم. أنهي شقة؟ على كام؟ لا اطلع معايا 100 كمان. مش كتير ولا حاجة، انشف انت معاه شوية بس. هياخدها طالما عجباه هياخدها. يلا خلص وكلمني، سلام. شقة ايه اللي بتتكلم عليها دي؟ اوعى تكون شقة الزمالك. لا يا باشا، دي شقة من ال3 شقق بتوعي اللي بأجرهم قانون جديد لحساب الغير. والحكاية دي بتكسب يا ولا؟ باخد 10% من صاحب الشقة وزيهم من المستأجر. طب ما تشغل الشقة بتاعتي، شقة الزمالك اللي رجعها ابوك. دي شقة هايلة، 5 مطارح وفي مكان حلو قوي. ده عايزة ترتيب تاني. هي مفروشة؟ لا. أبقى أبص عليها لو محتاجة دهانات، وغالبا هتكون محتاجة فرش فخم وشوية أجهزة كهربائية كده وشوية ايه شوية على ايه ده كله؟ اسمع كلامي يا باشا، ولو في حتة حلوة زي ما بتقول ممكن لو اتوضبت كويس وتصرف عليها تأجرها لسفير أو لهيئة دبلوماسية كذا سنة، تجيب لها يجي 60-70 ألف. 70,000 جنيه بجد؟ هو أنا عمري ضحكت على معاليك في حاجة؟ طب اسمع يا ولد، أنا عايزك تعمل لي مقايسة، ومقايسة بالمليم، وأنا هاخد المفتاح من أبوك وأسلمه لك، وشوف شغلك يا حلو. فورا. بس قول لي إيه بقى؟ المزاج مش عالي ليه؟ إيه اللي مزاج مش عالي؟ ما تكلمني عدل عشان أفهمك. يعني مش في المود، مقريف كده ووشك مش مرتاح. مش مرتاح، مش مرتاح يا علي. الحكاية قربت، النهاية أوشكت، بقيت رجل بره ورجل جوه، وأنا أذيت ناس كتير وخايف لحسن أكون ظلمتهم.
يمكن. أنا حاولت أصلح وأنا في المستشفى، لكن برضه خايف لحسن أكون برضه ظلمته. صباح الخير. صباح الخير يا فندم. صباح الخير يا أستاذ. الدي في اللي طلبته امبارح في اوضتك. حضرتك هتستنيني جوه وانا هحصلك على طول. اوكي. فين المعلومة؟ اهو اتفضل. هتجيب لنا 2 ليمون. هوا بطني. كل اعوذ برب الفلق. نعم يا سي ايوب. ما كلمينا الأستاذ أشتغل معاه عشان الحكاية عندنا ناشفة قوي. كل الزباين دول وناشفه قوي. انت هتبص لنا في الزبونه الوحيده اللي شرفت. وبعدين انت عارف طبع الاستاذ، ما دام الزبونه حلوه زي القمر تبقى القضيه لله وللوطن. ارتحت. هو الفرح ده كان من امتى؟ من حوالي كده 3 سنين. بس السي دي ده كان عند ماما من يوم ما انفصلنا. كويس انها ما كسرتوش. الدنيا يوميها كانت زحمه جدا. خلينا هنتفرج سوا يا مسهل. اتفضل معانا. لا متشكر. تأمرني بحاجه تانية؟ تتكل وتقفل الباب وراك. يلا. حاضر. انا اسف يا استاذ. حسب اللي انا قريته في اوراق القضيه، طريقك انكر معرفته بالاثنين اللي اساميهم موجوده في وصل الامانه، مش كده؟ ايوه، مع اني يوميها حلفت لوكيل النيابه ان هو اللي كتب اساميهم وان انا ما اعرفهمش خالص. هو اللي كتب اساميهم؟ لا، قصدي هو اللي ملاهم لي. كده مظبوط. ما لو القضايا بتتحل بالحلفان ما كانش حد غلب. خرطي البصل كويس يا حبيبتي، ولا كلكم خايفين على ضوافركم وايديكم؟ ابقوا قابلوني لو فلحت. امال هتتجوزي ازاي وانتي واقفه تتفرجي على الحله؟ ما تكشفي وتقلبي الحله كده هتشيط. الله، ايه خايفه؟ يلا. ايوه مس كده. لطيفة مس لطيفة، ايه القفص ده؟ وانتي مالك انتي؟ روحي كملي اللي قلتلك عليه. ايه ده انتوا لسه قدامكم المسقعه، ودي عايزه بقى تركيز عالي قوي عشان تفلحوا. على الله بس تفلحوا. اروح بيه فين بس يا ربي؟ كده يا عجيله دي عامله تعمليها فيا. رشي ملح على البتنجان يا حبيبتي.